السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير على خير. كما هذا هي صوره ليك سجلت لكم بالجديد. ودي علاش كتزربوا؟ ولكن هادشي اللي عطا الله كنهضر. هذا هي هضرتي. اليوم جيت لكم هذا الفيديو بسيط طلبوا لي وليداتي، حيت لقيت انني طحت اون با ما كايناش الحلوه ديالي ديال الكوتي اللي كنعطيهم. داكشي علاش غادي نوجد لهم كاب كيك بواحد الكميه وفيره ومقادير بساط وقلال. المهم غادي تشوفوا معايا. غنبداو هنا بسم الله. المهم المقادير، لا القياسات ديال المقادير، العبار ديال المقادير غادي تلاقوها في صندوق الوصف. المهم هنايا عندي البيض او السكر المهم غادي نخدم ونهضر في نفس الوقت لانني زربانه، واللي بغى المقادير داكشي غادي يلقاهم لتحت في صندوق الوصف ان شاء الله. المهم غادي نبداو على بركه الله بسم الله. كما قلت لكم جوج بيضات بحراره المطبخ. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ صحيحه كلشي بخير. البيض جوج بيضات كبار وغندير عليهم السنيده. كما قلت لكم المقادير غادي تلاقاهم في صندوق الوصف. غادي نزيدو عليهم شويه ديال الفاني، تقدر تكون عندكم نتوما السكر ديال الفاني ولا الفاني هكا سائله اللي بغيتو. بالنسبه للفران سخنتو على 180 درجه. دابا راه سخن ليا صوناليا قبل ما نهضر مع قبل ما نحل هكا لا فيديو. ايوا نتمنىكم تكونوا بخير على خير. اليوم ما نقولكمش الجو غزال، واحد الشميشه يا سلام. المهم بتجي نقترح عليكم واحد اقتراح ديالي ونشوفوا، خلوا لي في التعاليق كي جاكم هذا الاقتراح اللي غادي نقول لكم. غادي نحاول انني ننظم هذه القناه ونديرها بشكل ترتيبي، لانني كنخدم غير هكا عشوائيا وصافي. قولوا لي، كنت جالسه مع راسي البارح ما عليا ما بيا وهي طيح عليا واحد الفكره ديال انني غادي ننزل كل اسبوع، غادي ندير نخصصوا لحاجه. بحال مثلا ابتداء من غدا ان شاء الله غادي ندير لكم غير الطبخ، يعني كل ما يتعلق هم كل ما يتعلق بالماكله يعني الطبخ. غادي ندير لكم سيمانه، والسيمانه غادي ندير تنظيف ديال البيت، يعني الروتين ديالي تنظيف ديال البيت، الصالون، المهم بصفه عامه تنظيف ديال المنزل. والسيمانه الاخرى غادي ندير السيمانه الاخرى غادي ندير العنايه بالوجه والبشره. المهم نخلط هكا. قولوا لي شنو نظركم. المهم سيمانه ديال اسبوع ديال الطبخ، اسبوع ديال تنظيف البيت وترتيب والتنظيم وداكشي، المهم روتين. والاسبوع الاخر غادي ندير فيه العنايه بيا العنايه بالبشره وبالشعر، المهم داكشي ديال التجميل. يلا قولوا لي. انا غير طاحت عليا الفكره البارح وقلت واش غادي تبغوها ولا لا. المهم هنايا راه داب عندي السكر، غادي نزيد الحليب، ما يكونش بارد وما يكونش سخون، يعني بينو بين كما قلت لكم. نبغي نلقى التعاليق ديالكم وني الاراء ديالكم. علاش لا؟ راه هاد القناه راه القناه ديالنا كلنا. هنا غادي نزيد الزيت، قلنا البيض، السكر، الفاني، الحليب والزيت. والمقادير ديما غادي تلاقاوهم في صندوق الوصف ان شاء الله. المهم كما قلت لكم القناه راه ديالكم حتى نتوما، يعني حتى نتوما تقدروا تعطوني الاراء ديالكم بطبيعه الحال في نطاق الموضوع اللي نقدروا نصيبوا. يعني الشكل ديالي اللي كنخدم فيه في القناه، انا ماشي مختصه في الروتين، غير بين قوسين انا كنشارك معكم اي حاجه كنديرها في داري. اي حاجه بغيت نديرها كنشاركها معكم، ماشي كندير شي حاجه خصيصا باش نسجلها ولا شي ندير لها فيديو، لا. المهم دابا هنايا غادي نزيد شويه الملح، نسيتها راه ما كتكبش بزاف، قبيصه بحال هكا. كما قلت لكم انا داكشي اللي كنشارك كنصيبو في اللي كنصيب هكا كنوجدو في الدار ديالي، راجلي وليداتي كنشاركو معكم، يعني ما كنديرش شي حاجه. هنا غادي نزيدو، هنا غادي نبقاو نديرو الدقيق بشويه
كما قلت لكم دقيق بشويه بشويه. راه غادي نغربلو دابا ما نغربلش، ما نديروش كله في دقه واحده. هنا خميره الحلويات من طبيعه الحال، لما لا خميره ديال الخبز. وكنشكر كل واحد كيدخلوا كيخليو لي ديك التعاليق الغزاله المحترمه بحالهم. شكرا لهم بزاف بزاف الله خوتي خواتاتي، شكرا لكم ديما والله. ايوا هذا وكان. المهم كما قلت لكم نتمنى نلقى في التعاليق الاراء ديالكم. راه كما قلت لكم القناه ديالنا كنا يعني تقدروا تعطوا الاراء ديالكم علاش لا، الا قدرت نوجدها وفي الاستطاعه ديالي يعني ما عندي حتى شي مشكل فيها نقدر نصايبها علاش لا. وقولوا لي واش من محبين لي فلوق نقدر نحاول انني نسجل لكم، لانني كما كتعرفوا الزوج ديالي ما كيبانش وليداتي ما كيبانوش، كنلقى صعوبه بزاف. غير الطوموبيله الاخرى فاش كنبغي ندير شي فلوق ما كنبغيش راجلي من هنا ما خاصنيش يبانوا، امير هنا سوسو هنا ما كنعرفش ندير كيفاش نسجل لكم. داكشي علاش واخا الا بغيتوا لي فلوق ماشي مشكل نحاول بشتى الطرق كما كنقولوا. ضروري العربيه كتدخل بشتى الطرق هذا ندير جهد باش نسجل لكم لي فلوق الا كنتو من المحبين ديال لي فلوق. حيت كندير بعض المرات لقطات برا ولكن ما كنلقاش تفاعل بزاف، داكشي علاش ما كنديرهاش بزاف. المهم كما قلنا لكم باقا ما كنعرفش نخدم ونهضر سبحان الله العظيم. كما قلت لكم هاد المقادير ديروهم مضبوطين بلا عبار وغادي تجيكم هي هذيك. واخا ما عمركم وجدتوا هاد كاب كيك الوليدات غادي يجيكم غزالين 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 من اول استعمال غادي تنجح معكم. ودابا حيت كنقول لكم هاد كاب كيك غادي نديرهم على جوج اشكال، داكشي علاش خاصنا نقسموا العجين ديالنا. غادي نقسمها بشكل متساوي. هذا غادي ندير فيه بودر ديال الكاكاو كما قلت لكم. المقادير غادي تلاقوهم في صندوق الوصف. نشوف هنايا الاخر خاصنا نقطع باش نمشي نجيب شكون الفنجان الاخرى. المهم اني جبت هاد شوكولا حبيبات غادي نوجدها كل واحد وديروا النكهه اللي كتبغوا نتوما. الاخر غادي ندير فيه النكهه عندي فيه نكهات ديال الحامض. اليوم كانت عندي الروينه بزاف الصابون ما نقول لكمش، داكشي علاش ستريسيا زربانه. المهم هذا غادي ندير النكهه ديال الحامض. عرفتي كنقول نكهه الحامض. هذا كتبغي سوريا وهذا الشكل كيبغي امير. راه واخا نتوما سبحان الله العظيم مختلفين في بزاف ديال الحوايج. المهم كما قلنا نقربكم. هذا العجين قسمنا على جوج، درت فيها هذه بودر ديال الكاكاو وهذه درت فيها النكهه ديال سميتو النكهه ديال الحامض. وغادي ندير فيه شوكولاته حبيبات. هذا ما نساش واحد كميه قليله والكميه الاخرى غادي نديرها في الليمون. المهم هذا اللي فيه الحامض نخلطوه هو الاول. ما نقول لكمش هاد النكهات كتعطي واحد الريحه غزاله.
نخلطو مزيان باش يتحركوا لينا العناصر. ما بغيتش يتخلطوا ليا النكهات، داكشي علاش خاصني ضروري نغسلها. هذا ديال الشوكولا. انا سبق لي وجدت هاد الليمون بهذا الشكل ديال هذا ديال السيليكون عندي، وهذا ديال الانوكس. درت لهم هذوك القويرطات ديالهم، ودابا غادي نبدا في التعمار. المهم هادي نديرها تاع الشوكولاط والاخرى نديرها ديال هذاك. نحاول انني ننزل لكم بحال هكا الصوره مقاده مزيان. غنديرو نعمرو هادي ديال الحامض هي الاولى. ما غاديش نعمرهم بزاف لانهم كيتنفخوا، ما تنساوش انه فيهم الحامض. او ماشي مشكل. عرفتي شنو؟ باش ما نطولش عليكم الفيديو غادي نوقفوا بما نعمر هاد المكونات ونرجع معكم. دابا صافي كملت الكميه الاولى، جاتني هي هاد الشكل. غادي نخليها على جنب وبديت الجهه الاخرى ديال الشوكولات. ويلي ويلي ويلي، بديت في الجهه الاخرى ديال الشوكولات. ما كنحاولش نعمرهم بزاف لان راه عامرين فيهم 16 غرام ديال الخميره، داكشي علاش ما نحاولوش اننا نعمرهم بزاف. دابا كندير غير معلقه الوحده باش نشوف حتى الاخر. الا شاط لي ديك الساعه نزيد عليهم ماشي مشكل. كيجيو هائلين وغزالين غزالين غزالين غزالين. كيجوني هما هادوك القياسات. دابا ساليت هادوك، غادي نرجع نزيد كل وحده نشوفها شحال خاصها ونزيدها. كما قلت لكم راه كيخرجوا كميات كبيره تبارك الله. 3 6 9 12 24 حبه تبارك الله، حيت كل مول فيه 12 كتخرج كميه لا باس بها. هكا يعودوا يدوهم معاهم الوليدات من المدرسه، غير بجوج بيضات تبارك الله خرج هذا القياس كامل. نتوما ديروا لهم النكهات اللي بغيتو، تقدروا تزينوهم باللوز ايفيلي. داك النهار درت لهم انايا فايت لي جربتهم، درت لهم اللوز ايفيلي داكشي، ولكن ما بغاتهمش سوريا، ما بغاوهمش ليا اني. كيقول لي حيدي لي اللوز وعطينا الحلوى. المهم كما قلت لكم هما هادو كنرجع كنشوف غير هادوك اللي ناقصين. المهم نحيد عليه درونه ونرجع معكم عاوتاني. ودابا غادي نزيد لهم شي شويه الشوكولاط من الفوق، حيت سوريا واخا هكاك عزيز على الشوكولاط. يعني سوريا البانكيك الصفر اللي فيه النكهه ديال الحامض. غادي ندير لهم هكا حبيبات من الفوقي. ما جربوهم وما تندموش طيب حتى ما تندموش. راه كنحلف كاع واخا ما كنبغيش نحلف في لي فيديو، مي راه غزالين والله العظيم. جربوهم في الكوتي في الصباح بحال هكا، الا ما بغاوش يفطروا يدوهم للمدرسه، فات عليهم الحال ياكلوهم في الطريق. وهادوك من طبيعه الحال راه حيت فيهم الكحلين فيهم الشوكولاط لداخل، ما غاديش نكثر، كندير غير جوج هكا حيت كاينين لداخل فيهم جوج 3 كاع.
صافي هذا كان. المهم دابا غادي ندخلهم في الفرن اللي سخنته على 180 وغادي نخليهم 15 ساعه ويلي 15 دقيقه. المهم غادي ندير هذا الاولاني، غادي نحاول نديرهم نهبطهم شويه لتحتي ما نطلعهمش لفوق بزاف، او غادي نزادي غير شويه باش ما يخسرش ليا الشكل اللي بغيت. هذا كان درتهم قبيله فهادي غير باش يتشد ليا التوازن ديالهم وصافي. دابا كي غادي نحققوا الفران ديالنا على 15 نديرو هكا، غنحققوا الفران على 15 دقيقه، قلت لكم 15 ساعه. ها هي 15 دقيقه صافي. نمشيو نحيدو علينا التروينه اللي جمعت تما وصافي. هذا وكاين. دابا بغيت نوريكم غير الحلوه الشكل ديالها كيفاش تنفخات. شوفوا بلاتي كيبان لي. فوالا ها هي الكحله تنفخات، الاخرى هنايا وصافي. الكاب كيك ديالها خرج لي. خلعتكم. درتكم تخلط راسي. شتي كي قلت لكم الشميشه عطياني من الباب ديال الجرده، اما الا حليت لكم هذا خلاص. المهم الباب تاع الجرده الشميشه اللي داخله لي منه. المهم كما قلت لكم الكاب كيك ديالي خرج لي غزال تبارك الله. شوفوا نعم سيدي نعم لاله كيخرجوا ليا، شو تبارك الله الكميات، وتقدروا تحمروا بهم حتى وجهكم قدام الناس يجوا عندكم. المهم المقادير شوفوا تبارك الله كي مفشفشه. ها غزاله هذه تاي ما خليتهاش حقه من الشوكولاته درتو ليها. بالنسبه هذه راه فيها النكهه ديال الكاكاو والشوكولاته من الداخل، هذه النكهه ديال الحامض والديكور هكا باش ما تبقاش لي صفرا على حساب سوسو تشوف الشوكولاته هنا وما تشوفوش هنا غادي تقلق. وحطيتهم في هاد اللعيبات اللي خديتهم من اكسيون شحال هادي تا هما هكا تاع الزواق وهكا وصافي. ايوا المهم نتمنى لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم. كما شفتوا كميه قليله وخرجت مقادير قلال وبساط، وخرجت لي هذه الكميه كلها تبارك الله تاع تحميره الوجه قدام الناس يجوا عندكم على غفله وبالزربه توجدوا. الطياب ديالها كما قلت لكم غير 15 دقيقه صافي، ما هي 30 ما هي 45، وكتجي كميه تبارك الله 24 حبه بجوج بيضات تخرج لك 24 حبه. راه شي حاجه فيها البركه وزوينه وفي نفس الوقت الديكور ديالها زوين. المهم ما نطولش عليكم كنهضر بزاف، يلاه كنحماق لكم كنسطع لكم، وكنتسناكم في التعاليق تكتبوا لي الفكره اللي كما قلت لكم كل اسبوع نخصصوا لحاجه. يلا الله معكم والله يحفظكم ليا.